بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. احنا طبعا تكلمنا طويلا عن الحروف المبتدأ بها الصور في ألف لام ميم وألف لام ميم را وألف ميم صاد وحاميم ونون وقاف وصاد، كل ده تكلمنا فيه وقلنا ما فيه الكفاية. ألف لام ميم را، بس اللي أحب أأكد عليه إنك أنت تعرف أن آيات القرآن كلها مبنية على الوصف مش على الوقف، ولذلك تيجي في آخر أي سورة تقوم تجدها مشكولة على أنها موصولة بما بعدها مش على الوقف. فكان المفروض إن ألف نقول ألف لام إيه ميم على الوصف، لكن دي جت على الوصف. ألف لوحدها ألف مبنية على الوصف، لام على الوصف، ميم على الوصف، راء على الوصف. انما لو على طريقه القران في جمله واياته كله مبني على الوصف كان يقول ايه؟ الف لام ميم راء. شوف دي اتخلفت على ان المسائل تبقى توقيفيه، هنا تتقري كده وهنا تتقري كده. التزام. الالتزام معناه ايه؟ انك انت تيجي في الشيء والشيء اللي يشبهه تقول لك لا ما هيش يا ده تفصيل، دي تيجي كده ودي تيجي ايه ودي تيجي كده. ليه؟ علشان يبقى توقيف. ولا تعال احنا في الف ولام وميم بدأت بها صور، فبنقرا في البقره وفي آل عمران مش كده ونقول الف لام ميم، اهي هي الف ولام وميم، وبعدين ابص الم نشرح لك صدرك. الله، طب ما هي الف ايه ولام وميم، طب وايه قلت الم نشرح لك صدرك ودول قلت الف لام ميم؟ طب وده اعرفها ازاي بقى؟ عشان تعرف ان كل سماع اللي تسمعه تقوله، اللي تسمعه ويبقى في اللي زي بعض دول دي لها وضع ودي لها ايه ودي لها ايه وضع. تلك ايات الكتاب. تلك يعني السوره اللي جايه دي آيات الكتاب، آيات من الكتاب، لأن الكتاب هيشمل من أول بسم الله الحمد لله إلى الناس. يبقى دي إيه آيات؟ لأن الإضافة عندنا على 3 معاني، مرة تأتي الإضافة بمعنى من، مرة تأتي الإضافة بمعنى في، مرة تأتي الإضافة بمعنى الإيه؟ اللام. نيجي نقول مثلا مال زيد، مال لزيد، مش كده؟ ده إذا كان مالك، وقد يكون مختص بس مش مالك، زي ايه؟ اللجام، لجام الفرس، لجام الفرس. هو الفرس ملك اللجام؟ لا، ده مختص به. يبقى يا لام الملك يا لام الاختصاص. ادي الاضافه بمعنى ايه؟ معنى الله. كلام اول. مره تكون الاضافه بمعنى من، اردب قمح، يعني اردب لقمح، هو القمح اللي ملك الاردب، ولا اردب من قمح؟ يبقى الإضافة بمعنى إيه؟ من. طيب مكر الليل، مذاكرة المنزل أو مذاكرة المسجد خير من مذاكرة المنزل، مذاكرة إيه؟ في. يبقى الإضافات كلها تأتي بمعنى إيه؟ يا اللام للملك أو الاختصاص، وتأتي بمعنى في، وتأتي بمعنى إيه؟ بمعنى من. آيات الكتاب إضافة إيه؟ تبقى آيات إيه؟ من الكتاب، آيات من الايه؟ من الكتاب. الكتاب اللي هو ايه؟ الكتاب اللي هو القرآن. ده كلام معقول. اذا اطلق الكتاب ينصرف الى مين؟ ليه؟ لانك انت لما تقول فلان رجل وفلان رجل وفلان رجل وفلان رجل تعدت كده، وبعدين تقول فلان الرجل، اكن الايه؟ الرجوله في غيره ليست ايه؟ بحيث اذا اطلق ما تنصرفش الى به. تقول مثلا فلان ده فلان شاعر وفلان شاعر، انما فلان الشاعر اللي يقال له شاعر بحق وايه؟ تبقى كلمه الكتاب اذا اطلقت انصرفت ايه؟ في العقائد الى القران، والكتاب في النحو ينصرف الى كتاب مين؟ كتاب سيبويه. يقول لك جاء اللي بيقول قواعد النحو يقول لك وجاء وقال في الكتاب، اي في كتاب سيبويه. يبقى اذا الكتاب اسمه علم بالغلبه، علم بالغلبه. تلك ايات الكتاب.
والذي أنزل إليك من ربك الحق. ما هو قال وتصديق الذي بين يديه، مش قال كده قبل كده؟ والذي أنزل إليك من ربك الحق. ليه؟ اشمعنى؟ أم قال لك لأن الذي يخالف الحق ما مراده من مخالفة الحق؟ إنه يكسب بمخالفة الحق شيء ما كانش له. هو ربنا مش عايز يكسب منكم. يبقى يقول الايه؟ يبقى يقول الحق. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد. كلمة الله ده علم على واجب الوجود، مطمورة فيه كل صفات الكمال. ساعة ما تقول الله يعني أكنك قلت القادر، الضار، النافع، السميع، البصير، المعطي، الماء، كل دي كل الصفات تيجي في مين؟ زي ما تقول مثلا العالم المشخص زيد. زيد ده ايه؟ قال لك يا اخي ده عالم، يبقى زيد العالم. ومن غير العالم ده تاجر كمان وبيتاجر وتاجر. طب وايه كمان؟ وبيشعر وشاعر، لا وكاتب كمان. الله، والكاتب ولما يجي في حرب ولا في شكل يبقى شجاع. تبقى لما تقول زيد جت في كل الايه؟ كل الصفات الكماليه اللي تنعرف له. فاذا قلت الله واجب الوجود الله. ولذلك انت كل شيء لا يبدا ببسم الله. بسم الله ليه بيقول بسم الله؟ عشان انت ما سخرتش الاشياء بذاتك، ده بتسخير الله لك. يعني لو ما سخرهاش ما تقدرش عليه، يبقى انت بتدخل عليها لتستخدمها بايه؟ باي حيثيه؟ بحيثيه ان الله ذللها لك فذللناها لك. لو لم يذللها ما تقدرش تستفيد منها. يعني قلنا زمان قصه الجمل اللي البنت الصغيره تمسكه كده وتنخخه وتمسكه كده تقومه الجمل، وبرغوث يجي للواحد بالليل يقلق عليه حياته. على ايه؟ ما ذللوش ربنا، ذلل ده ولا ذللش ده، علشان يبين لي انها مش مشطره. فذللناها له فمنها ركوبهم ومنها ايه؟ ومنها ياكلون. يبقى اذا لما تيجي تقبل على اي عمل عايز قدره، تقول باسم القادر، بالقادر اللي اداني شويه قدره. طب وحاجه على مال تقول الغني الله، تقول مثلا الباسط، الضار. يبقى كل عمل عايزه قد يكون عايز قدره وعايز حكمه وعايز غنى، يعني مال تموله. تقوم تقول ايه؟ باسم القادر، باسم الغني، باسم الضار، كل ده تقوله. فقال لك لا، اكتفي وقول بسم الله لانه جامع لكل صفات الكمال. الله يبقى جامع لصفات الايه؟ اسم الله الايه؟ اللي جامع لكل صفات الكمال، او لذلك بيسموه علم على واجب الايه؟ الوجود. الباقي صفات، انما صفات لا توجد كمالا مطلقا الا فيه، فصارت كالاسم العزيز على اطلاقه الله. انما تقول فلان عزيز قومه، مش كده ولا لا؟ فلان غني وفلان فقير، انما الغني على اطلاقه الله. يبقى بقت اسمها صفات ايه؟ صارت الى مرتبه الايه؟ الاسماء، لانها اذا اطلقت لا تنصرف الا مين؟ الا اليه. وقلنا اما ان تكون اسماء ذات واما ان تكون اسماء الصفات. اسماء الصفات واسماء الذات تعرف دي ازاي؟ ام قال لك اذا كان الاسم ملوش مقابل يبقى ده صفه ذات العزيز، انما صفه الصفه والفعل المعز لازم يجي لها مقابل، والمذل. لو معز بس ولا يقدرش يذل يبقى ما يبقاش اله. لو باسط ولهش قابض يبقى ما ينفعش اله، مش كده؟ لو ضار ولا ينفعش يبقى نافع، يبقى ما ينفعش اله. يبقى فيه صفه ولها ايه؟ مقابلها دي، لان فعلها في الغير. انما عزيز في ذاته ومعز لغيره ومذل لغيره. الله يبقى الجامع لكل صفات الايه؟ الكمال اللي عرفناه، اللي نشأت منه هذه الحياة. وفي أسماء تانية علمها الله لبعض خلقه، وفي أسماء تانية هنعرفها إن شاء الله حين نلقاه. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها إيه؟ ناظرة إن شاء الله. الله
الذي رفع السماوات، مسكني من العالم العلو على طول، ما جابليش من الارض الاول، من العالم الايه العلو. رفع السماوات، كلمه رفع اذا استعملتها استعمال بشري تدل على ان شيئا كان في وضع ثم رفعته عن موضعه الى اعلى. ورفع ابويه على العرش، ابويه قاعدين كده ورفعهم على العرش حطوه، يبقى رفع السماوات. هل كانت السماوات يعني موضوعه كده وبعدين ربنا رفعها؟ لا، رفع السماوات خلقها مرفوعه. خلقها ايه؟ رحمه الله على سيدنا الشيخ عبد الجليل العيسي كان يقول ايه؟ لو قلت سبحان من كبر الفيل، قال الفيل ده كان صغنن كده وربنا كبره ولا خلقه كبيرا؟ طب سبحان من صغر البعوضه، هي كانت كبيره قوي كده وبعدين ربنا صغرها ولا هي خلقها على هذه؟ الله الذي رفع السماوات اي خلقها ايه؟ مرفوعه بغير عمد. الله، كأن الرفع دي كان مقتضاه ان يا فيها عمد تشيله يا في حاجه تمسكه من فوق. السماء نبص لها نشوف كده ونمشي الى امتداد الافق وده يمشي كده يقول له ما انصدمتش في عمود، محدش انصدم في عمود ابدا. الله، والافق ينطبق السماء على الارض كده، يا ما انطبقتش ولا حاجه، انما بصرك انتهى هنا فانطبقت، ده يمشي كده وده يمشي كده، يقول يلا ايه نمشي في كل اتجاه، نقوم ما نلاقيش لا عمود ولا اي حاجه. يبقى اذا هي مرئيه هكذا ولا لا؟ يا ترى من غير عمد مرئيه ترونها كذلك، يعني من غير عمد مرئيه، ولا ما فيش عمد خالص؟ احنا بنشوف ما فيش عمد خالص او ما فيش عمد مرئي. ليه؟ قام قال لك لان يمكن حاجه ثانيه، لان احنا قلنا ما دام اترفع شيء اترفع يبقى ايه؟ يا شيء شايله يا شيء ايه؟ نسبه. ربنا جاب الجهتين الاثنين، يمسك السماوات ان تقع على الارض الا باذنه من اعلى. يبقى ان كانت من اعلى ممسوكه من اعلى يبقى مش عايزه ايه؟ مش عايزه عمد، مش كده ولا لا؟ طيب يمسكها يعني ايه؟ يضع لها قوانينها الخاصه، قوانينها الخاصه اللي ما نعرفهاش لسه. انما احنا لو جئنا بمسح للدنيا بواسطه الاشياء والاقمار الصناعيه اللي بيعملوها وبواسطه السياحات لن نجد عمد. ويتبارى المهندسون الان في ان يكبروا سقوفا بغير عمد. كل ما يتقدم العلم عايزين يعملوا ايه؟ سقف، ويقعدوا يتفننوا بقى يعملوا عمليه الشد وعمليه المش عارف ايه وعمليه ايه وعمليه كل احنا عم نعملها في مساحه لا تتجاوز كم متر، وعمالين ايه؟ متعبين. وبعد ذلك نقول له برضه العمد بس اصلها مش في ده جايه في الجوانب. هو انا اقول السقف ملوش عمد؟ طب والجدران بتعمل ايه يا حضرتك؟ والى لقاء اخر ان شاء الله.